اقترح عليكم سهرة استثنائية يؤمنها الصوت الغزاوي الفائز باللقب في برنامج Arab Idol في نسخته الثانية ب 68 مليون صوت، محمد عساف. فلسطين يا أمي، يا ساكنة دمي، متى الأهل بأحضانك بأمي. الله يمسيكم بالخير. احنا بنحكي بفلسطين، الله يمسيكم بالخير، الله يمسيكم بالخير جميعا. تحية إلى فلسطين، إلى أم البدايات وأم النهايات. وكانت سهرية كلها مشاعر وأحاسيس، والله بكينا، شطحنا، فرحنا وعملنا كل شيء. وتحيا تونس وتحيا فلسطين، وإن شاء الله نشوفها متحررة نهار نهار من نهارات. السؤال مطروح، انت اليوم جيت كمحبة محمد عساف والا كمساندة للقضية؟ باهي، اولا كمسانده للقضية الفلسطينيه، ثانيا كوحش محمد عساف خاطر عنده برشا ما طلعش على المسارح و surtout على كرتاج من 2015 je crois. رسالتك لشعبنا في فلسطين؟ كونوا صامدين، كونوا قويين، وان شاء الله نهار من نهارات يجي نهار وتتحرروا ان شاء الله يا ربي. قلبي قمر أحمر، قلبي بستان، فيه العروسة، فيه الريحان. قلبي قمر أحمر، قلبي بستان، فيه العروسة، فيه الريحان. والله الحقيقة يعطيه الصحة، أبدع، mais الحفلة كملها في ساعة قصيرة شوي، أما sinon عجبني بالحق، غنى بالكدا، صوته قوي وك magnifique الحقيقة. ايش نقول كمان؟ فيش طحين وفيش سكر في غزة والقرحه، والناس بتموت في غزة من الجوع. بطلوا يموتوا من الحرب ومن القصف، صاروا يموتوا من الجوع الناس. روعة روعة، رغم الظروف القاسية في فلسطين، رغم القهر والوجيعة اللي في قلب عساف ريناها اليوم، سهرية عدت روعة.